أهلا بكم إخواني المشاهدين. النهاردة هنقدم لكم فيديو جديد النهاردة، وهو تكملة للفيديو السابق عن الجيش. اتكلمنا في الفيديو السابق عن إمكانيات الجيش العسكرية، والنهاردة هنتكلم عن النشاط الاقتصادي للجيش. وزي ما انتم شايفين أنا جايب لكم التقرير دوت او المقال ده من الفينانشال تايمز، وهو منشور على جريدة القدس العربي. العنوان زي ما انتم شايفين بيقول: عاصمة السيسي الإدارية تكشف عن تغول الجيش في اقتصاد البلاد وارتهان بقاء النظام به. بيبدأ المقال بيقول: نشرت صحيفة الفينانشال تايمز تقرير لمراسلها أندرو أنجلاند عن عاصمة السيسي الجديدة اللي هي في الصحراء، نموذج السيسي العسكري للاقتصاد. وقال فيه إن زيادة دور الجيش المصري في القطاع الخاص يخيف المستثمرين ويجعلهم مترددين كما يقول النقاد. وأضاف أن السيسي لا يتردد عن الوعود الكبيرة في تعهداته لإحياء أكبر دولة عربية، ولكنه قدم في مارس خطابا جريئا حتى بالمعايير المصرية. ففي حديث له بمناسبة عسكرية قال إن افتتاح العاصمة الإدارية الجديدة التي تغطي مساحة تعدل مساحة جزيرة سنغافورة تمثل ولادة دولة جديدة. يبقى الكلام هنا عن السيسي إن هو بيعمل لنفسه دولة جديدة، دولة جديدة خاصة بيه هو، يعيش فيها هو والمجموعة بتاعته، وبقية الشعب بعيد عنه. يعني دولة منفصلة أو دولة داخل دولة. هنا بيعمل دولة داخل دولة. ويقول أنجلاند إن كلام الرئيس سيكون محل امتحانه بشكل قريب. في بداية شهر أغسطس سيبدأ العمال الخدمة المدنية بنقل الإدارة من القاهرة للعاصمة الجديدة. الوزارات والموظفين كلهم ينتقلوا هناك. فتكلفة المباني الحكومية 3 مليار، والموظفين 55,000 موظف في 30 وزارة. وفي النهاية تهدف الخطة التطويرية الخاصة إلى جانب مشاريع الجيش أن يتوفر في المدينة سكن ل 6.5 مليون نسمة بالمدينة. وعندما أعلن عن المشروع قبل 6 أعوام توقع أن يكلف 45 مليار دولار، وهو يجسد رؤية السيسي في التنمية وكيفية عمله. ففي المقدمة والمركز والأمام الجيش، وبناء على قاعدة فرعونية يؤكد السيسي أنه يمثل ولادة جمهورية جديدة، ولكن المتشككين يرون فيه مشروع لإرضاء الذات والكبرياء فقط. واعتبر كاتب أن مشروع العاصمة الإدارية هو أحد أهم المشاريع التي تولى الجيش منذ تولى السيسي الحكم بعد انقلاب 2013. وكانت عملية البناء والعقارات والتخطيط استراتيجية إحياء الاقتصاد المصري الساكن وسبب في زيادة الناتج القومي. وفي الوقت الذي يطبل فيه أنصار السيسي الإنجازات، فإن النقاد يتساءلون إن كان ما يقال هو مجرد سراب أم حقيقة. وفي مركز القلق هو الدور المتزايد للجيش في الدولة والاقتصاد وتطفيش القطاع الخاص وتدخل في الاستثمار الأجنبي. وقال اقتصادي مصري: الخوف الحقيقي لدى الناس هو أنك تبدأ بمشروع ثم يأتي الجيش ويقوم بنفس المشروع في المكان المجاور ويقوض عملك. لكن السيسي والأنصاري لا يعتزلون ويخجلون عن استخدام الجيش في كل ملامح الحياة المصرية، لأنه المؤسسة الوحيدة التي يثق فيها أو يعتمد عليها السيسي. طبعا زي ما قلنا في بداية، لأنه هو نظامه وبقائه مرتبط بالجيش، وبالتالي فهو لا يثق إلا في الجيش ولا يتعامل مع الجيش، وبيعطي كل الشغل والاستثمارات والأعمال للجيش. وقال خالد حسين سليمان جنرال متقاعد مدير شركة اللي هي مسؤولة عن بناء العاصمة الإدارية، إن طبعا السيسي بيثق في الجيش والجيش كله إيد واحدة. ويقول بعض المصريين أنهم يتفهمون سبب لجوء السيسي للجيش، فقد ورث بلدا عانى من اضطرابات سياسية ومخاطر إرهابية واقتصاد متعب، وأجبرت القاهرة بحلول 2016 طلب 12 مليار من صندوق النقد الدولي. طبعا كان من شروط
الموافقة على هذا القرض هي تخفيض قيمة الجنيه، وده أدى طبعا تضخم وزيادة وارتفاع كبير في سعر الفايدة، وطبعا ده أدى إلى معوقات كبيرة جدا للاستثمار الخاص. مصرفي تاني قال إن الجيش تعامل مع مجالات لم يتعامل معها من قبل وحقق نتائج، وكونهم يستطيعون عمل أي شيء في أي وقت من منطقتك منع الناس من الاستثمار، ولكن السوق أكبر من كيان واحد، وبعد 8 سنوات من سيطرة السيسي على الحكم فهناك مخاوف من عدم قدرة القطاع الخاص على مواجهة قوة الجيش الاقتصادية أو وقفها. ويقول اقتصاديون إن نشاط الجيش لا تقوم بخلق فرص عمل أو مواجهة البطالة المستشرية بين الشباب والفقر بين السكان يصل عددهم 100 مليون، وتراجع نسبة التوظيف إلى من 44% في 2010 إلى 35% في الربع الأخير من العام الماضي، حتى مع دخول سوق العمل سنويا 800 ألف خريج. وهذه أرقام مؤسسة التعاون المالي التابعة للبنك الدولي. كما وستزيد الضغوط الديموغرافية والاجتماعية مع معدل خصوبة 3.5 طفل لكل امرأة مصرية، مما يعني أن عدد السكان سيزيد بمعدل 20 مليون نسمة في العقد المقبل. وقال أكاديمي مصر لدينا نمو بنسبة 5%، لكن 2.5 من قطاع المعادن وهو والذي يوفر المال ولكنه لا يخلق فرص عمل، وهي الشيء الوحيد الكفيل بالقصد. أما النسبة الثانية 2.5 فهي في قطاع العقارات، وهي توظيف وهمي، لأن التوظيف سيتوقف عندما لا تقوم بالإنشاءات. يبقى الواضح اهو ان النمو ده نمو شكلي وهمي مش حقيقي وما بيساعدش في اي شيء. كمان بيقول لك وفي الوقت الذي يطبل فيه انصار السيسي الذي طبق فيه أنصار السيسي لأنصار النظام الإنجازات، فإن النقاد يتساءلون إن كان ما يقوم به هو مجرد سراب أم حقيقة. وفي مركز القلق الدور المتزايد للجيش، تطفيش القطاع الخاص والتخويف الأجنبي. وقال أقساط المصاريف في الحقيقة هو الجيش بيقوم بنفس المشروعات في المكان المجاور ويقوض عمله، لكن السيسي وأنصاره لا يعتذرون أو يخجلون من استخدام الجيش في كل منامح الحياة. يبقى هنا الجيش داخل في كل شيء ومش سايب حاجة، ومع ذلك ما حدش بيتكسف وبيرجع في كلامه. ويقول بعض المصريين أنهم يتفهمون سبب لجوء السيسي للجيش، فقد ورث بلد تعاني من الاضطراب والمشاكل. ماشي. وقال مصرفي ان اللي تعامل في مجال لم يكن يتعامل معها. ويقول الاقتصادي ان نشاط الجيش لا تقوم بخلق فرص عمل، وشفنا المشكلة دي وتابعناها. كمان قال كريم لدينا نمو بنسبة 5%، ولكن ده نمو وهمي مش حقيقي. وحتى أنصار السيسي يتهامسون فيما بينهم ويعبرون عن شكوكهم وسط إجبار أصحاب القطاع الخاص على الرضا بالوضع أو التنافس مع الجيش الذي يعتمد على المجندين ومعفي من ضريبة الدخل أو العقار ويملك معظم الأراضي المصرية، ومرجعيته الوحيدة هو السيسي. وقال المصرفي إن السيسي محبوب من الجميع بمن في معنى، وهو وطني ويعمل ما يراه. طبعا ده كلامه ورأيه الخاص، ولكن هذا لا يعني أنه مصيب وأنه على حق وأنه حكيم فيما يقول. يعني هنا الراجل برضه يعني نص كده ونص كده. وتحسر قائلا أنه الكثير من المشاكل الدولية التي تعوق نمو القطاع الخاص من الفساد إلى المحظورات وعدم توفر الدعم اللوجستي. وقال هناك منافسة من الدولة الجيش والحكومة في كل قطاع، ولكن أن تذكر ما تشاء. يعني الراجل بيقول لك الحكومة والجيش داخلين في كل حاجة. ويشير الكاتب إلى أن قطاع الأعمال رحب بالنظام السيسي الجديد الذي رأوا أنه أنهى حكما قصيرا للحركة، ورأوا أن الاستقرار سيساعد. وأثنى البنك الدولي وصندوق على الإجراءات اللي قام بها طبعا من أجل توفير القرض وتسديد القرض، لكن السيسي لم يرد على طرفين رجال الأعمال بالمثل. في لقاء جمعهم هو ورجال الأعمال قال للجيش. يبقى الجيش دلوقتي هو المسيطر على القطاع كله والأعمال كلها،
وطبعا احنا شفنا قبل كده دلوقتي كان السيسي طلب من الناس يتبرعوا ب100 مليار جنيه رجال الأعمال، قال لهم دي فلوس انتوا كسبتوها أيام مبارك، ادونا جزء منها. والجيش إن أعجبك منذ الفيديو لا تنسى انقلاب الإعجاب والاشتراك في القناة. 52 وهو بيمارس أو بدأ النشاط التجاري بتاعه، والنشاط ده طبعا بدأ يزيد ويكبر واحدة واحدة. وقال رجل الأعمال منذ البداية كان يريد استخدام الجيش في المشاريع والإدارة والأعمال. يبقى السيسي من البداية أصلا عايز ياخد أو عايز يستفيد من الجيش في كل شيء. طيب، دلوقتي الوضع زي ما انتم شايفين ويقول المحللون أن ما استحولت في عهد السيسي من دولة بوليسية لدولة يسيطر على الجيش، مشيرين إلى أن مبارك أحاط نفسه بعد وصوله إلى السلطة بمستشارين عسكريين قبل أن يبدأ بالتقارب من قطاع رجال الأعمال، ويقوم ببلبلة الاقتصاد بلبلة الاقتصاد. وقال كثير من الجنرالات كانوا في عهد موجودين في الوزارات لكنهم كانوا في الخلف. أما اليوم فمن يقرر ختم الورقة الصغيرة هو الجنرال. يعني دلوقتي الجنرال بقوا بيتحكموا في كل شيء علني في البلد، في كل الوزارات وفي كل المؤسسات. أن بيقول لك المحللين يرون أن مصر تحولت في عهد السيسي من دولة بوليسية إلى دولة يسيطر عليها الجيش، ووصلت مخالب الجيش إلى كل قطاعات الحياة المصرية من الصيد والطعام والمشروبات والفولاذ والطاقة والأسمنت. ولم ينجو الإعلام كذلك، تدخل في الإعلام ومسيطر على صحف وشبكات وتلفزيون وإنتاج، ولا يمكن تحديد حجم دور الجيش في الاقتصاد المصري بسبب غياب الشفافية. مشيرا لتصريحات رئيس الوزراء المصري مدبولي العام الماضي الذي قال إن الحكومة أنجزت مشاريع بقيمة 4.5 مليار جنيه مصري، لكن قائد هيئة الهندسة في الجيش اللي هو قائد الهيئة الهندسية بتاعت الجيش إيهاب الفار قال إن الجيش أنفق 1.1 مليار جنيه على 20 مشروع بناها الجيش. يبقى إذن هنا الفارق واضح جدا، إن الجيش أخذ المشاريع أو المقاولات بتاعت الحكومة، والحكومة دفعت 4.5 والجيش أنفق 1.1، يعني الجيش تقريبا كسب 3-4 أضعاف من المشاريع بس من الحكومة. فطبعا لأن طبعا دلوقتي الجيش بياخد كل المشروعات بالأمر المباشر، يعني موضوع المناقصات اتلغى خالص. وفي تصريحات السيسي الصحيفة عام 2016 قال فيها إن تجارة الجيش هي التأكيد على الاكتفاء الذاتي للبلد لا التنافس مع القطاع. وفي مصر هناك 60 شركة مرتبطة بالجيش تعمل في 19 صناعة من 24 حسب مؤسسة معايير تصنيف الصناعة العالمية، ويسيطر جهاز مشروعات الخدمة الوطنية على 32 شركة، أي ثلث ما تم إنشاؤه بعد 2015. ويقدر يزيد صايغ الزميل البارز في مركز كازينجي أن الكيانات المرتبطة بالجيش حققت عام 2019 على ربع ما بين 6 إلى 7 مليار دولار، ولكن يقول أن تدخل الجيش في قطاع الاقتصاد هو المهم. فالأسئلة الحقيقية هي عن التأثير الأساسي على المالية العامة والقطاع الخاص وعلى حجم الاستثمارات الأجنبية. ويرى أن الدخل مهم وسيدافع الجيش عن حصته مهما كان الثمن. يبقى هنا بيقول واضح جدا اهو كلام الراجل، بيقول ان الجيش دلوقتي داخل بيكسب مكاسب كبيرة وخيالية جدا، وطبعا ده شيء هيخليه ان هو يعمل اي شيء عشان يحافظ على هذه المكاسب وهذه الوضع وهذا الحياة. لكن دوره هو المهم في الوقت الحالي، وكمثال على هذا هو قطاع الأسمنت، حيث أنشأ الجيش عام 2000 مصنعا جديدا بكلفة 1.1 مليار دولار، مما أضاف 12 مليون طن للناتج السنوي، ولكنه فعل هذا في وقت تراجع فيه الطلب على الأسمنت وكانت فيه مصانعه تعمل بمستويات متدنية، وأصبح له حصة 24% من الصناعة، مما أدى ببعض المنتجين للإغلاق أو بيع مصانعهم. لكن أي مستثمر سيتردد بشراء حصة في قطاع يعاني من فائض في العرض.
يبقى الجيش لما دخل في اهوت من ضمن المشاريع اللي دخل فيها الجيش وخرب فيها على القطاع الخاص كان الأسمنت، لأنه زود الإنتاج وقلة الطلب، فطبعا مصانع كتير وناس كتير أفلست بسبب هذا التدخل. وكان دخول الجيش صناعة الأسمنت بناء على افتراض أن الطلب سيزيد، وهي فرضية تتناسب مع ما يراه مايكل وحيد حنا من مجموعة الأزمات الدولية نزعة أن أين الجيش ينجز كل شيء. ويعتقد أن سبب تدخل الجيش نابع من أن السيسي الذي يقود أكبر نظام قمعي لا قاعدة مؤسساتية له في المجتمع، وليس لديهم أي نوع من البنى الحزبية، وهو جزء من السبب وراء اعتمادهم على الجيش والقطاع العام، والخطة هي شل النظام الذي يقوده المدنيين. كلام واضح مش محتاج تفسير. وينقل الكاتب عن أيمن سليمان مدير الصندوق السيادي المصري قوله أن الدولة مهتمة بالقطاع الخاص الضروري لعجلة الاستثمار، وقال أن الصندوق يشرف على خصخصة 2 من 10 شركات يملكها الجيش، كما أن جهاز المشروعات الخدمة الوطنية مستعد للتخلي عن الوطنية التي تدير 200 محطة خدمة وشركات صافي لتعليب المياه والأغذية. وتعاني مصر ولسنوات من مشكلة موازنة حساباتها وعجز في الميزانية، وتشكل رواتب القطاع الحكومي والفوائد على الحسابات الأجنبية نسبة 110% من الدخل القومي حسب جولدمان ساكس. واضطرت القاهرة بسبب إغلاق القطاع السياحي الناجم عن كوفيد-19 وسحب المستثمرين 13 مليار دولار من ديونها وأسواق الأسهم للعودة مرة ثانية إلى صندوق النقد الدولي العام الماضي، وطلب 7 مليار وضمنت أكثر من 7 مليارات على شكل قروض، مما زاد الدين المصري للصندوق إلى 19 مليار، وهو ثاني أكبر مبلغ بعد الأرجنتين. يبقى مصر هي رقم 2 عالميا في الديون. وفي الوقت الذي يقول فيه المحللين الاقتصاديون أن مصر أظهرت صمودا في وقت الوباء، لكن نسبة الدين إلى الناتج المحلي العام ستزيد حسب المتوقع إلى 93% في السنة المالية 2021. ويأمل رجال الأعمال أن تكون الحكومة قد تعلمت من كارثة الأسمنت، لكن حنا يقول إنه من الصعب تخيل قيام السيسي بفك دور الجيش نظرا للمصالح المشتركة. وأضاف أن السيسي لديه أعداء داخل المؤسسة نفسها، فقد طهر الكثيرين وفضل المخابرات العسكرية، وعليه الاعتماد على المحسوبية والسخاء داخل المؤسسة العسكرية، ولن يقوم بافتعال معركة لأن رؤيته لا تقوده إلى هذا ومن أجل حماية نفسه. يبقى هنا الكلام أصبح واضح جدا زي ما شفتوا، ورجعنا مع بعض التقرير والكلام اللي مكتوب فيه. كده بنقدر نقول إن البلد والنظام أو القطاع الخاص للأسف في خطر كبير جدا. لكن السؤال اللي سألناه أو طرحناه في الأول اللي هو العلاقة بين البيزنس والقتال أو العمل العسكري. طبعا احنا عارفين إن دور الجيش في أي دولة في العالم هو دور قتالي. جيش يعني مقاتلين، يعني الجيش هو عبارة عن مجموعة من الأفراد دورهم هو الدفاع عن الوطن والقتال والعمل العسكري بصفة عامة، من تدريب وتدريبات بدنية وتدريبات على أسلحة وإنتاج حربي وغير ذلك من الأعمال المرتبطة بالعمل العسكري. ده العادي وده العام وده المنتشر في كل دول العالم واللي كل الناس ماشية عليه وعارفاه وفاهماه. لكن عندنا في مصر الوضع مقلوب، فالجيش هو مجرد شركة تجارية في الدولة لها نشاط اقتصادي تقريبا يفوق 70% من الاقتصاد بتاع البلد في ايديهم. كل المشاريع واخدينها، المقاولات كلها، الكباري والطرق وكل المشاريع اللي الناس شايفاها او اللي الناس فرحانة بيها هي للأسف الجيش هو اللي عملها واخد فيها. يعني البلد نفسها والقطاع والعام القطاع الخاص والناس العاديين ما استفادوش حاجة من هذه المشروعات، وما فيش عائد جه عليهم. العائد والمكسب كله راح
لأفراد الجيش. وطبعا الشيء الثاني ان المقارنة بقى بين العمل العسكري والبيزنس، العمل في البيزنس. فاللي هيشتغل في البيزنس اكيد طبعا ما يقدرش ان هو يجمع بين الاثنين، العمل العسكري والبيزنس، فلازم واحد فيهم يتغلب على الثاني. وزي ما قرينا في المقال ان الجيش مش هيتنازل عن المكاسب اللي هو حصل والامتيازات اللي حصل عليها في العمل الاقتصادي وفي البيزنس، وبالتالي ده من ضمن الأسباب الخطيرة والكبيرة والمهمة اللي بتخلي الجيش ملوش إن هو يقدم على أي عمل عسكري، أو إنه يهاجم أو يحارب أو يقاتل من أجل حماية الأمن القومي المصري. هو بس يقدر يحارب ويقاتل من أجل المحافظة على البيزنس بتاعه. كمان إن انشغال العمل، يعني دلوقتي العمل الاقتصادي، النشاط الاقتصادي اللي بيعمله الجيش بيستعمل فيه مين؟ بيستعمل فيه الافراد بتاعه الجيش نفسهم. يبقى اذا الافراد الجيش لما ينشغلوا في العمل النشاطات العمل التجاريه، طب امتى هيبقى مين اللي هيقوم بالتدريبات والعمل العسكري؟ فطبعا هنا الكفاءه القتاليه عندهم هتكون منخفضه جدا، وده كله بيأثر في الآخر على وضع البلد من الآخر. يعني ده من ضمن الأسباب القوية والأساسية اللي بتخلي الحل العسكري لأزمة سد النهضة مستبعدة أو مستحيلة بكل وضوح. يبقى الفكرة بتاعت دخول حرب مع أثيوبيا لحماية الأمن القومي المصري اللي هو المحافظة على المية وإرجاع حصة مصر في النيل، ده مستبعد تماما جدا ومستحيل جدا جدا جدا، بسبب إن الجيش مش فاضي غير للبيزنس. ده هو خلاصة الفكرة وخلاصة الموضوع. واحنا هنا لا بنظلم ولا بنهاجم احنا دلوقتي نقلنا لكم وقائع ومعلومات منشورة وموجودة وكل الناس قريتها وكل الناس شافتها، مش حاجة مخفية ولا حاجة متخبية ولا كلام متفبرك ولا كلام من الهوى. ونتمنى ان البلد تتصلح والناس ترجع والعالم يرجع تاني يشتغلوا صح، ونرجع للوضع الطبيعي وتكون في فرص حقيقية لنمو القطاع الخاص من أجل تخفيض البطالة، ومن أجل رفع الدخل القومي، ومن أجل الناس إنها ترتفع مستويات المعيشة والخدمات عندها. ده اللي احنا بنتمناه، وده النتيجة اللي احنا عايزين نشوفها. السيسي طبعا للأسف إن هو إنسان جاهل وغبي حمار ما بيفهمش، فهو اللي في إيده كل شيء رغم كده، وده هيخلي للأسف إن البلد هتروح في داهية على إيديه. وده كان